أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر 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 واللام पे कलकला ना والعصر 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 إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا. إلا الذين आपको लगता है ये آمنوا. नून है, नून नहीं, इल्ला लाम है. إلا الذين آمنوا. إلا الذين آمنوا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ये हमजा है आमनु, आइन न बने जी. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. بالحق لمن بالحق بالحق. وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. अब पूरी आयत पिछले में मिलाता हूँ. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر.